علاش المغاربة ما غاديش يهبطوا بزاف هذا العام هذا للصيف المغرب؟ انا وحده منهم وغادي نجاوبكم. Alors العامل الاول هو غلاء ديال التذاكر ديال الطياره، donc les billets d'avion الثمن ديالو ماشي it's over بزاف. واش دابا انا من فرنسا المغرب، انا وولدي، دابا غنحسب غير انا وولدي عنده 4 ans، جيت نحسب لقيت ما بين 1100 حتى 1300 euros. Donc انا باش ندير un trajet ديال 2 heures et demie نخلص هاد الثمن، ماشي ما عنديش الفلوس باش نخلص le billet، لا عندي، ولكن ما يمكنليش نخلص un billet pour un trajet ديال 2 heures et demie. ما غاديش كندا ولا غادي un long parcours ولا شي حاجه، الحماق، 2 heures et demie نخلص هاد الثمن هذا. هذا من جهه. Donc الا بغيت ندي الكلب ديالي سي سنوبي خاصني نمشي un autre aéroport، donc بيني وبينو ساعتين ونص ديال الطريق. عاد bien sûr خصني نخلي طوموبيلتي في شي بلاصه، وعاد سي سنوبي خاصني نخلص عليه 700 درهم aller simple وال retour 700 درهم، يعني سنوبي خاصني نخلص ليه 140 اورو. وخاصو bien sûr الطيارة الكبيرة ديال Royal Air Maroc، لانه نهار مي جبناه حنا في la RAM. Donc الا جيت ندير ال calcul انا وراجلي وكلبي وولدي شحال غيتقام معنا هاد le billet هذا؟ Donc حنا قررنا غنمشيو une autre destination اللي vraiment غندوزو فيها les vacances واللي غنرتاحو فيها، وحتى لا خلصنا الثمن غنحسنوا راسنا كنا جالسين في اوتيل، واكلين شاربين خارجين دايرين des excursions وهداك الشيء. Donc الا جيت نحسب انا في المغرب، الا ما خسرنا والو غادي نخسروا 5000 اورو. 5000 اورو نمشي نشري بها bracelet، نمشي نشري بها خاتم، نمشي نشري بها شي سنيسله نيت. علاش نخسر انا فلوس billet الطياره؟ علاش ما تفكروش ديروا واحد la campagne spéciale les MRE؟ منين تديروا واحد la campagne اللي خاصة ب le tourisme national باش تشجعوا السياحة الداخلية ديال الناس المغاربة اللي عايشين في المغرب، شجعوا وديروا واحد le code promo ديال الناس les MRE باش ياخذوا les billets d'avion. هادشي ما نهضروش على les tarifs اللي تيتزادوا وداك الشيء. عندنا حنا دابا صحابنا عيطنا لهم في مراكش تيغوتوا، قال لك الدنيا ناشفه. علاش اسبانيا ملي تتمشي لها les tarifs انا تيجوني دائما هما ماشي تيزيد لك un tarif ديال الصيف لا tarif ديال Noël et cetera. خاص تقنين ديال الاثمنه وخاص تراعيو les MRE. Donc MRE جاي باش يرتاح، باش يدور، باش يدوز les vacances. ما تبقاوش تشوفوا في ال MRE بحال un billet d'euro.